يا شباب. هنا يا أنس، الله يعطيك العافية، شكرا لك على هذا الإبداع. أبو حسين عنده المزيد برضو من الإبداع. والله ما عندي إبداع بعد إبداعهم وبعد إمتاعهم، بعد ما شنفوا مسامعنا، والله ما ودي أعلق. رائعين والله. أنس في تصاعد جدا في الأداء عن الأسابيع الماضية، في تطور حتى من ناحية الزمن. بعطيك أشياء نصائح. لما تكون واقف معك مجموعة لا تخلي الكورال على يمينك وعن يسارك، خليهم كلهم في مكان واحد عشان بيكون في بينك وبينهم أي تعديل، أي تغيير في الأنشودة. ما تقدر تعطي المعلومة هنا بعدين تعطيها الجهة الثانية. خلاص هم على اليمين، أبى أكرر، أبى أخش موال، وطوا صوتكم، ارفعوا صوتكم، خليكم مع بعض. أما كأنك تكلم فاروق وعبد العزيز بعدين تكلم السفلي الجهة الثانية. هذه معلومة للزمن، ما هي داخلة في التقييم. في المستقبل، في المسرح، في أي مكان ثاني. ايه هذا شيء للاستفادة، يعني عشان تستفيد أنت واستفيد أنا ويستفيد اللي يتابعنا. كانت مشكلة بسيطة بس في الدخول، ومجرد ما تفاعل معك الجمهور الحاضر هنا، اتوقع اللي في الشاشات يعني في عالم اخر، اتوقع يعني طيرتهم فوق، الله يعطيك العافيه. لكن مجرد ما حسيت انه الجمهور انبسط منك ادائك تحسن اكثر. في البدايه كنت خايف مربوش وكنت تمسك الستاند كثير، لاحظت انك تمسك الستاند. اول ما سمعت كلمه الله الله انت انطلقت وابتسمت. والله الشاشه كل شيء تطفي عشان الكلمات. فلا شكرا ترى انت موهبه غير عاديه. المفروض انت تدخل المسرح وتكون واثق مليون في المية، لا تستنى رده فعل الناس. الله يوفقك. شكرا استاذ محمد، الله يعطيك العافيه. شكرا لك يا انس، الله يعطيك العافيه.